تخيلوا، شوفوا l'ascenseur فين وقف بيا، خرج في بلاصة خاويه. يا ربي السلامه. المشكلة انا عندي الحساسيه. يلا يا ربي السلام. صباح النور عليكم. عرفتوا على جو جالسة كنشوف واحد الشتيوه كتهبط، شوف مقابله معاها وكنشوف فيها الشتا ديال المانطا والناس، بحال انا بعدا قادرة نوض ونخرج وندير شي حاجه. عرفت من نهار المعرض، دوك 4 ايام اللي دوز ديال المعرض، كنت كنضل النهار كله واقفة من 8 الصباح حتى ل 11 الليل، بعد المرات حتى 12 وانا واقفة ما كنجلش، رجليا تنفخوا ليا تنفخوا لواحد الدرجة ما تصوروهاش. ومن داك النهار باقي لدابا كنحس بحال النمل كيدوز ليا تحت رجلي، ما كنقدرش دابا نوقف بزاف، هي جالسة وكنكمد فيهم، مرة الملحة مرة الماء سخون مرة ماساج، كل مرة شنو كندير لهم. حتى حاجة ما سهله، ولكن الحمد لله غير ملي كتشوفي نتيجة زوينة وكتشوفي الناس كلها فرحانة والناس عاجبهم الحال، حتى حاجة ما كتبقى تبان ليا، هادشي كله كيزيد يفرحني وكيزيد يقويني وكيعطيني واحد العزيمة ما تصوروهاش. انا راه غنرتاح غير واحد اليومين وغنوض نوجد لكم ثاني المعرض الجاي، لان الوقت دغيا كيدوز، وان شاء الله بغيتو يدوز حتى هو بنفس الاقبال بنفس النجاح بنفس النتيجة يا ربي ان شاء الله. وباش يدوز بهادشي خصني نوض نجمع ديك الطاقة باش نوجد عاوتاني ليه ونوجد لكم شي حاجة زوينة واللي غتعجبكم. الناس اللي مازالين كيسولوا على المعرض، راه المعرض الجاي غيكون في شهر 2 نهار 10 11 12، و les influenceuses اللي غيكونوا معانا هما اللي في هاد l'affiche. والناس اللي مازال باغا تدخل راه تبارك الله تباعوا les places، ما بقاوش عندي les places بزاف بحكم الاقبال الكبير اللي كان في الاول والثاني. نفس الناس اللي كانوا داخلين معايا عاودوا دخلوا، donc باقيين عندي quelques places. الا تباعوا ما عندي ما ندير لكم، ماشي تا يتباعوا تقولوا لي حتى حنا بغينا نكونوا معاك في المعرض. مرحبا بالجميع.